أقول بسم الله المتعال في كل الأحوال، أبدأ بها في كل مبدأ قصيدة. غرتني الدنيا مع صحب جهال، كل يقول الزود عندي وريده. لا من نصاني قلت أبشروا في الحال، ولا من نصيته شفت منه البليده. حرام ما خواك لا يا بريال، ما هي غريبة منه ولا هي جديدة. وحرام ما تفلح ولا انت برجال، دامك تشوف اللي يعيبك تريده. هذه نصيحة من لسان اللي يقال، اما صدق في القول ولا يعيده. هذا المخدر رفقته تنكب اجيال، وتخلي الرجال في حاله مبيده. بشرح لك الاوضاع في كل الاحوال، اما حبوب القوس جتنا الفريدة، تخلي الرجال يوسوس بالاشغال، وتلعثم الرجال وينسى حصيده. ولا من فكت منه روح بلا حال، وتلقى يديه معفصه من سريده. واما الحشيش اللي يجينا بالاقفال، مقفل فوق البلاطه جريدة، يخلي الرجال يخيل له خيال، ويقول انا كنقليمن والحديده، ويضحك وضحكه زايد له هبال، بتنكيت يقول جدك ورث من حفيده. واما الشراب انواع ويجي له اشكال، شيء يفقد بك وشيء يزيده. يالله تحمانا وعلمي لي يا طال، في مصلحتك اليوم نقرا الشريده. خاول الذي شرابنا اسمع، خاول الذي من رفقته تسكب دلال، وتشوف منها الطيبة والحميده. ويالله بنون فيه رعاد وخيال، على الديار اللي حياته سعيدة. ويا رب ساعدني على طيب الافعال، والعذر يقبل والمراجل مديدة. هذا وعلمي لك من الجال للجال، اسمع كلام من جربه في وريده. هذا ترى ردي على بعض الاقوال في مقطعي الاول ولا في القصيدة، واللي غلطوا علي وقالوا اقول لهم قصيدة لا في الغداني، ان جات من طيب شقاها على طيب، لو انها اعوج من رقبة الذلولي، وان جات من مسكين منطق واساليب، حطيتها بين الثراء والنعولي. لا حركت شعره ولا نبتت شيب، ولا ضيقت صدري ولا.